نبداو الحصه ديالنا. دونك كما اتفقنا البارحه نديرو حصه مباشره ثانيه غنخصوها. دونك الحصه ديال اليوم غنخصوها التمارين دائما ديال النظمات. دونك المثال الاول على شكل مساله. Donc, pour classer des photos, un magasin propose deux types de rangement, des albums et des boîtes. Donc, باش نكلاسيو الصور واحد المغازان اقترح لينا دو تيب دو رونجمون، يعني جوج انواع ديال باش يصدفهم لينا، يا اما على شكل البومات ولا على شكل دي بواط. صافي لو بنا دونك كاينين جوج الناس، لو بنا مع يوسف. لو بنا اشيت 6 بواط اي 5 البوم. دونك خدات لينا لو بنا 6 ديال لي بواط مع 5 ديال لي زالبوم اي باي خلصات 610 درهم. دونك خلصات لينا 610 درهم. يوسف اشيت 3 بواط اي 5 البوم اي باي 530. دونك يوسف خدا 3 ديال لي بواط مع 7 البوم وخلص 530 درهم. صافي la question, quel est le prix d'une boîte, quel est le prix d'un album. Donc ما هو الثمن ديال كل علبه والثمن ديال الالبوم. قلنا اول حاجه تنديروها بالنسبه للمسائل، قلنا تنديرو لو شوا دو لانكونيو، اختيار المجهول. الناس ديال العربيه اختيار المجهول. قلنا اختيار المجهول تنختارو انطلاقا من السؤال. تعطاو لي جوج الاسئله، اذا هادو هما لي زانكونيو ديالي. كي لو بري دون بواط هو المجهول الاول، كي لو بري دان البوم هو المجهول الثاني. دونك غندير x le prix d'une boîte ou غنديرو y le prix d'un album. إذا جوج الحوايج، x le prix d'une boîte ou y le prix d'un album. صافي. ثم الحالة الثانية اللي تنشوفوها هي ميز اون ايكواسيون. اشنو قلت لكم البارح؟ قلنا إلا تيهضر على جوج الناس، الأولى هي لبنى، إذا هذه المعادلة الأولى. ثاني يوسف هو المعادلة الثانية، إذا هذه المعادلة الأولى وهذه المعادلة الثانية. قلنا لبنى دونك غتكون هي المعادلة الأولى. اشنو خدات لبنى؟ خدات 6 بواط، 6 ولا بواط هي إكس، إذا 6 إكس زائد اشنو خدات عاوتاني؟ خدات 5 ديال الالبوم. اشنو هو الالبوم؟ هو اي إيكغيك مع 5 إيكغيك. شحال خلصات كلشي؟ خلصاتو ب 610. ثم يوسف اشنو خدا؟ خدا 3 البوم، الالبوم هو اكس، اذا 3 اكس زائد اشنو خدا عاوتاني؟ خدا 6 البوم 7 إيكغيك تساوي 530. إذا دائما ملي تيعطيو لكم دو بيرسون في المسألة ديال هذا راه السطر الأول يعني المعادلة الأولى وهذه المعادلة الثانية. صافي إلا درت المعادلة راه لقينا الجواب. résoudre le système. واش حتى لهنا كلشي مزيان؟ اللي عنده شي مشكل قبل ما نافونسيو. الله يخليك قرا محمد. واش سمعتوني ولا ما سمعتونيش؟ راه ما كيبانش داكشي اللي لتحت. راه قريتو امينه ما سمعتينيش؟ اميره اميها راه قريت البروبليم.
مفهوم مفهوم، بالله يخليك قرا. الاخرين واش مفهوم؟ سمعنا كلشي، ايوا صافي دونك راه قريتو، سمعنا كلشي مزيان. دونك نكملو حتى دابا مزيان. صافي نكملو ياك. دونك قلنا باش نحلو هاد النظمه غندير الطريقه اللي تجيني سهله، كل واحد فيكم غيدير الطريقه اللي سهله ليه. دونك غنعاودو نكتبو المساله هاد النظمه ديالنا. دونك 6 اكس زائد 5 y تساوي 610 ثم 3 اكس زائد 7 y تساوي 530. اذا مثلا انا ممكن دونك هنا عندي 6 اكس وهنا عندي 3 اكس، قلنا شنو تنقلبوا الاعداد، هذا غنجيبو لهنا وهذا غنجيبو لهنا ياك. اذا غنضربوها في 3، واحد فيهم خصو يكون سالب، اذا السطر الاول غنضربوه في 3 والسطر الثاني غنضربوه في ناقص 6. صافي. اذا اش غتعطينا المعادله الاولى؟ 3 في 6 هي 18 اكس زائد 3 في 5 هي 15 y ثم 3 في 610 دونك صفر 3 18. صافي. 6 في 3 هي ناقص 18 اكس، 6 في 7 ناقص 42 y ثم 6 صفر 6 في 3 18 6 في 35 31 مع الإشارة سالبة. إذا ناقص ضروري منه ضروري كلشي في الناقص. صافي. ثم غنجي غندير 1 زائد 2، دونك غنمسح المسألة ديالي. غندير المعادلة الأولى زائد المعادلة الثانية، غتعطي ليا 18 اكس ناقص 18 اكس زائد 15 y ناقص 42 y تتساوي 1830 ناقص 3180. حتى لهنايا مزيان. دونك حتى لهنايا مزيان. قلنا غنسامبليفي باكس، غنمشي اكس مع اكس غتبقى ليا 15 نقصو منها 42. دائما حضر الآلة الحاسبة ديالك. دونك 15 ناقص 42 هي ناقص 27 y تساوي 1830 ناقص 3180 هي 1300 ناقص 1350. دونك y غيساوي ناقص 1350 على 27 على ناقص 27 قسمة 27 هي تتساوي 50. صافي. وغنجي غندير اون بلاص نعوض اون بلاص y اون بلاص y dans l'équation وخذ ديالي هما الاولى هما الثانيه. دونك غناخد مثلا الاولى 6 اكس زائد
50 إذا غتولي 6 إكس زائد 5 في 50 تساوي 610. دو غتولي 6 إكس 5 في 50 دونك 6 إكس زائد 5 في 50 5 في 0 0 25 تساوي 610. صافي إذا غتولي لي 6 إكس تتساوي 610 ناقص 250. 610 ناقص 610 ناقص 250 هي 360. دونك غنجي لهنا باش تكون الأمور واضحة. دونك 6 إكس تتساوي قلنا 360. إذا إكس تساوي 360 على 6 تتساوي 60. ثم ليطاب الأخرانية هي الفيريفيكاسيون. دونك المعادلة الأولى قلنا 6 غنضربوها في إكس شحال لقينا فيها إكس هو 60 زائد 5 إيكغيك لقينا فيها 50 هادي غتعطيك 360 زائد 250 إلا حسبتيهم بجوج غيعطيوك 610. بنفس الشيء بالنسبة للثانية. دونك كونكلوزيون دونك راه خصكم ديروهم بجوج. أنا غير درت وحدة نتوما ديروهم بجوج راه غتلقاو نفس النتيجة. اشنو بغينا لو بري d'une album et داكشي اللي لقينا في إكس 60 درهم. لو بري لا ماشي ألبوم هذا، هذا بواط دون بواط وهنايا دانا ألبوم. شحال ألبوم هو إيكغيك 50 درهم. ونكون ساليت المسألة ديالي. مزيان ياك. دونك غندوز للثانية. غنكتب لكم الثانية نكتبوها عاوتاني بالعربية ولا بالفرنسية. راه غيكون ناقص اولدي، راه كاين داك الناقص راه طلع لينا. لا ولكن راه قلت 3180 راه ضربناه زدنا ليه واحد ناقص من الاول على هذيك 15 إيكغيك درت زائد 42 إيكغيك. فرونسي واخا نديروها فرونسي. دونك غنكتبها صافي غنمسح. دونك بالنسبة للثانية
Donc un cercle d'entrée un pour les adultes et un pour les enfants. Donc un groupe de 3 de 3 enfants avec un adulte. Pays 290 grammes. Avec un groupe de 5 octoniens. Un groupe de 5 enfants. دائما أقربوا بالمغاير فأخذوا بهم. Avec 4 adultes. 4 adultes. Voilà, paye 705. Ce 1 qu'il est la donnée, donc donnée, ou la déterminer, ou la trouver, et le prix d'une entrée pour un enfant. عليا ثمن باش غيدخل طفل واحد et celui مع le prix d'une entrée pour une adulte. Donc un cercle propose deux tarifs. Le cercle est proposé لنا de جوج تعريفات d'entrée. جوج تعريفات بالنسبة للدخول. Un pour les adultes وحدة بالنسبة للكبار et un pour les enfants. إذا وحدة بالنسبة للكبار وحدة بالنسبة للأطفال. Un groupe de 3 enfants. Donc يعني الجروب الأولى يكون فيها 3 enfants مع un adulte. صافي؟ مع un adulte. Donc là, le groupe Lula fait 3 enfants et un adulte. Il paye 290 dirhams. Donc 3 enfants مع l'adulte وحده. Donc 3 الدراري مع واحد كبير. شحال خلصوا 290 درهم. Un groupe de 5 enfants هاد المره ولاو عندي 5 ديال لي زونفون مع 4 ديال لي زادولت.
وتا هما خلصوا 705 درهم. اذا بالنسبه للسطر الاول غيكون ديال المعادله الاولى، والسطر الثاني غيكون بالنسبه للمعادله الثانيه. دوني لو بري دونطري بالنسبه لان الفون مع واحد لا دوز صافي. اذا المشاهد ديالي غيكونوا واضحين دابا. دونك غنبدا عاوتاني بليطاب الاولانيه، الخيار المجهولات. قبل ما نبدا واش كلشي فهم بعدا المساله؟ واش كلشي فهم ديك المساله؟ واش المساله واضحه؟ محمد مصطفى منهاك فؤادي بي اس عرب قبات القيم شقيش. فرونسي كتبها غالينا حنا نخدموها. يلا بسرعة، انا خليتكم واحد شوية. عندكم قدكم الجهة ترى ماشي ديال هادشي. هذه هي المسألة ديالكم. يلا فكروا فيها غير واحد 5 دقائق، راه ساهلة. اللي مهم عندي هو تصاوب ليا ميزون ايكواسيون. ليكواسيون هي اللي مهمة عندي، داكشي الاخر غنخرج بوحدو. اكس لي زاد دو تو يكغيك لي زونفون. مزيان 8 هادي كمل الله يسخر. كتب لي السطر الاول وكتب لي السطر الثاني. يلا بسرعة. اللي كتب النظمة يصيفطها. كتبتي السطر الاول صيفط. يلا بسرعة. تحية الأستاذ بدر. شكرا عليك سي محمد، الله يسر عليك. شكرا. راه مازال تنتسنى المعادلة ديالكم. حنا خدامين. يلا بسرعة. واش غتبقاو عام؟ كتبوا لي غير السطر الاول بعدا باش نعرفوا واش صحيح، باش ندوزو داكشي الاخر. اللي يلا التحق يدير بارطاج. 705 هذيك راه باينه. شفتو راه ما تتبان لي من التليفون 705 705 ديرها.
صافي. شكون اللي يصيفط لنا الحل؟ يلا شي واحد فيكم يصيفط لنا الحل. صيفطوا لنا المعادلة الأولى مع المعادلة الثانية. تي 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 تي. سانك إيك تخوا سيكس. تبارك الله عليك، هي هاديك تخوا زيكس بلوس إيكغيك إيتيكالا، هي هاديك صحيحة. الأولى عندك صحيحة. دونك غنديرو اختيار المجهول، غندير إكس. دونك داكشي اللي تعطاني في السؤال. دونك إكس غنعطي لو بخي إكس، le prix d'entrée pour un enfant, pour un dire Y, le prix d'entrée pour l'adulte. Ça va? On a remis une équation. L'équation الأولى قلنا هي السطر الأول. السطر الأول donc un groupe de 3 enfants. Les enfants ont X. Donc 3 enfants, 3X. هيا بلوس شحال من Y؟ واحد ان ادولت زائد واحد إيكغيك ولا إيكغيك مباشرة تتساوي شحال عطاونا؟ 290 درهم. ثم الثانية 5 enfants، 5 هذا إكس، دونك 5 إكس زائد شحال من إيكغيك؟ 4 إيكغيك تتساوي 705. واش مفهومة؟ واحد زائد واش مفهومة ديك ليكواسيون؟ ليكواسيون الأولى مع الثانية، يعني السيستيم واش واضح؟ لا علاش غدير واحد زائد إيكغيك راه باقي ما ضربتيش؟ انت زربان. اعتبر نرد البال، راه ما غاديش نجمع من الأول، تنقادوها تا يكون عندي نفس المعامل ديال إكس ولا نفس المعامل ديال إيكغيك. إذا غنبدلو هاد المرة نخدمو بإيكغيك باش تفهموها حتى هي، باش ما تقولوش ديما راه تنخدمو بإكس. إذا هنا المعامل اللي حدا المعامل اللي حدا إيكغيك على شحال؟ 4، والمعامل اللي حدا إيكغيك على هو 1. إذا الواحد غنجيبو لهنا و4 غنجيبها لهنا صافي. إذا هادي غنضربوها ناقص 4، وحده فيهم غيكون سالب. راه ممكن نضربو هذا في ناقص 4 ولا نضربو هذا في ناقص 1، وهذا ضربناه في 1. باش تعرفوا المعامل اللي عندي إيكغيك هنا كنجيبو لهنا، والمعامل اللي عندي إيكغيك هنا كنجيبو لهنا. وبطبيعة الحال واحد فيهم خص تكون فيه إشارة سالبة. ممكن نخدمو بإكس، ممكن نجيب 3 لهنا ونجيب 5 لهنا ونضربو كلشي. أنا فضلت إيكغيك باش ما تقولوش ديما كنخدم بإكس. إذا اش غتولي عندي المعادلة الأولى؟ ناقص 4 في 3 هي ناقص 12 إكس، ناقص 4 في 1 هي ناقص 4 إيكغيك تتساوي 200
في 4 290 في 4 هي 1160. بالنسبة للمعادلة الثانية غنضربو كلشي في واحد، إذا غتبقى كيما هي 5 إكس زائد 4 إيكغيك كتساوي 705. هنا فين غنجمع السطر الأول مع السطر الثاني. دابا ملي قاديتهم عندهم نفس المعامل، حيت الهدف ديالي دايما خص يبان ليا نفس المعامل، سواء حدا إكس ولا حدا إيكغيك. دابا راه بان ليا نفس المعامل 4 بإشارتين مختلفتين. إذا غنجمع المعادلة الأولى مع الثانية، إذا 1 زائد 2. هنا عاد غنجمع ماشي من الأول، راه إلا ما درتيش هاد السطر وجمعتي راه داكشي ديالك خطأ. إذا حتى تيولي عندهم نفس المعامل، سواء حدا إكس سواء حدا إيكغيك، عاد تنجمع. دابا راه ولا عندي نفس المعامل حدا إيكغيك، إذا 4 بإشارتين مختلفتين. إذا غنجمع، إذا غتولي ناقص 12 إكس زائد 5 إكس ناقص 4 إيكغيك، تناخدهم بالإشارة ديالهم، زائد 4 إيكغيك تتساوي هادي بالناقصة، مبديتوش ليها البال، ناقص 1160 زائد 705. صافي. إذا هنا عندي عددين متقابلين، دائما خص يخرجوا لي جوج متقابلين. ناقص 12 زائد 5 هي ناقص 7 إكس تتساوي ناقص 705 هي 455. قسمة 7 455 قسمة 7 راه باقي واحد القسمة خاصة. إذا إكس يساوي 455 على 7 تساوي 65. شكون اللي لقى إكس 65؟ شكون اللي لقى بداك إكس 65؟ دونك لو بري 65. تبارك الله عليك، هي هاديك. هي هاديك 65 صحيحة عندك. وراه درتي 5 إكس 3 إكس زايد 5 إكس زايد 1 إيكغيك زايد 4 إيكغيك، راه ما تنجمعوش هاد معاه، تنقادو عاد تنجمع. اون بلاص دونك دابا ملي لقينا إكس اون بلاص إكس دون ليكواسيون إلى ليكواسيون غناخدو مثلا الأولى 3 إكس زائد إيكغيك تتساوي 290. إذا إكس غنعوضوها دونك غتولي 3 غنضربوها في 65 غنزيدو ليها إيكغيك غتساوي 290. دونك غنكمل في نفس السطر. دونك 3 في 65 3 في 5 15 3 في 6 18 مع 1 19 زائد إيكغيك تساوي 290. صافي. دو إيكغيك يساوي 290 ناقص 195. دونك 290 ناقص 195 غتعطيكني 95. إذا غتعطينا 95 إيكغيك تساوي 95. ثم آخر إيطاب هي الفيريفيكاسيون.
اشنو غندير 3 اكس هي 65 زائد إكغيك اللي هي 95 تتساوي 3 65 يلا حسبناها 195 زائد 95 تتساويني إلا حسبتيها تلقى 290. ثم الثانية 5 إكس 65 زائد 4 إكغيك اللي هي 95 إلا حسبتيها مزيان غتلقى 750. D'où, en conclusion, le prix d'entrée pour un enfant, شحال هو x 65. ثم il y a des linéaires, le prix d'entrée pour l'adulte est 95. Donc on a قد سالينا مفهوم مزيان، ملي مفهوم راه مزيان، هادشي اللي بغينا. نكتبو التالتة ياك ديرين 95. راه ما تنديروش لي زونفون اميرة ابيها، ماشي لي زونفون، راه غير واحد، ماشي لي زادولت، راه ماشي كلشي يعطي 95، راه واحد فيهم. صافي ندوزو للتالتة. ندوزو للتالتة، اللي عنده شي سؤال يسول. اوكي ميرسي. أستاذ دوزو كتب التالتة بالعربية. صافي توحشتو العربية. عمر واش عربية باش تقرا ولا بالفرنسية؟ سولتك البارح ولا لا؟ عمر إذا تقرا تستعرض ضغط الفرنسي. الفرنساوي. نغنزيدو التالتة نكتبوها حتى هي بالفرنسي ولا بحال بحال. دونك غنديرو ريزودر لو سيستيم. دونك الطريقه باش تعطيكم في الامتحان، دونك نديرو واحد المثال. دونك ريزودر السؤال الاول غيقول لك ريزودر لو سيستيم وغيتعطى لك السيستيم ديالك هو هذا. دونك 3x plus 2y est égal à 53. 4x زائد y
غادي يكون السؤال الاول غيزودوا لو سيستيم من مورا تجي مساله. دونك نتوما بداو في الندمه، يلاه بداو في ديك الندمه. السؤال الثاني دونك الشيء un marchand de fruits. بائع الفواكه. دونك فاطمة a payé شحال؟ 53 درهم. pour l'achat de 3 kg de bananes et 2 kg pour l'achat 2 kg de bananes, de pommes, de pommes. دونك هذه الأولى. بالنسبة لخوها ولا معرفتش تيجيها بلال a payé 49 درهم pour l'achat de شنو نقدر واخدة معاه كيلو. Donc السؤال déterminer le prix d'un kilogramme de banane et le prix هي اللي كاينة. يلا بداو بديك النظمة الأولى.
سيتي لايف واتساب. ديك رسوادر غادي نديرو ديك غير سودا، غدير واحد زائد جوج وقدها بعدا هي الاولى، تيكون عندك نفس المعامل حدا اكس في المعادله الاولى ونفس المعامل حدا اكس في المعادله الثانيه، ولا نفس المعامل حدا يجري في المعادله الاولى هو نفس المعامل حدا يجري في المعادله الثانيه، وحده فيهم اشاره سالبه بطبيعه الحال. دونك ديك 3 اكس ولتحت عندي 4 اكس، اذا الفوق غنضربها في 4 ولتحت غنضربو في 3 وواحد فيهم ناقص، اذا الفوق يا اما ناقص 4 نضربها كامله ولا لتحت غنضربوها كامله في ناقص 3. الا كنا نتخلصوا من اكس كنا نتخلصوا من ايكغيك، راه غضرب الفوق في واحد وتضرب لتحت في ناقص جوج، عاد دير واحد زائد جوج عاد 8. شكون اللي لقى الحل؟ راه الا لقيتي الحل غادي نضربو جوج ايكغي. كيفاش غنضربو جوج ايكغي؟ شكون اللي لقى الاولى؟ يلا فهمتي. الاستاذ صافي الخدمه ما لقيتوش الحل. ديك دير تصحيح صافي، يلا سير ديرو تصحيح. يلا بالنسبه للمساله ولا النظمه الاولى اشنو تعطى لينا؟ دونك واحد 3x بلس 2y تساوي ثم 4x تساوي 40. اشنو قلنا؟ يا اما غنتخلصو من اكس ولا غنتخلصو من ايكغيك بحال بحال. يعني الا كنا غنتخلصو من اكس نشوف المعامل اللي عندنا 3 والمعامل اللي عندنا 4، اذا خصنا نقلبو 4 غتجي لهنا و3 غتجي لهنا. كنا غنتخلصو من ايكغيك جوج غتجي لهنا وواحد غتطلع لهنا ووحده فيهم غتزاد فيهم السالبه. اذا داكشي اللي غندير. دونك مثلا حنا غنتخلصو من ايكغيك، المعامل اللي عندي هنايا جوج، اذا غيجي لهنا لتحت ناقص جوج، والمعامل اللي عندي هنايا هو واحد، اذا هنا في واحد. بغيتو تكتبوها كتبوها، مبغيتوش بحال بحال. دونك الاولى غنضربوها في واحد 3 اكس زائد جوج ايكغيك تساوي 53، والثانيه غنضربوها في ناقص جوج 4 اكس زائد ايكغيك تساوي 49. اذا الاولى غتبقى كما هي
إذا 3 إكس زائد 2 إيكغيك يساوي 53. وهذه كلها نضربوها تناقص جوج، إذا تعطينا ناقص 8 إكس ناقص 2 إيكغيك تعود 98 ناقص. صافي هادشي اللي قلت لكم، راه خصك يبان لي نفس المعادله. دونك بانت لي هنايا جوج والعكس ديال الاشاره، ثم غندير 1 زائد 2 1 زائد 2 اشنو غيعطي لي 3 إكس ناقص 8 إكس 2 إيكغيك ناقص 2 إيكغيك تساوي 53 ناقص 98. إذا عندي عددين متقابلين غيمشيو. اشنو غيبقى ليا؟ 3 إكس ناقص 8 إكس هي ناقص 5 إكس تساوي 53 ناقص 98. 53 ناقص 98 هي 45. صافي. إذا اش غتولي؟ إذا غتولي غادي نكمل الفوق. دونك إكس هنايا هو إكس يساوي 45 ناقص 45 على ناقص 5 هي 9. صافي. اون رومبلاس إكس dans l'équation. شنو هي ليكواسيون؟ ناخذ مثلا الاولى 3 إكس زائد 2 إيكغيك تساوي 53. الو نكمل هنا في السطر، نتوما رجعوا للسطر إلا بغيتو. 3 إكس شحال لقينا فيه؟ هي 5. إذا 3 في 9 زائد 2 إيكغيك يساوي 53. إذا غتولي 2 إيكغيك تساوي 53 ناقص 27. الو 2 إيكغيك دائما كيساوي 53 ناقص 27 هي 26. 26 دو إيكغيك تساوي 26 على 2 تيساوي 13. صافي. وغتجيو غتكملو هنايا. دونك لو كوبل ممكن نكمل هنا. لو كوبل ما تنساوش هادي لو كوبل. شحال لقينا في إكس؟ إكس 9 و إيكغيك لقينا فيه 13. et la solution du système. وكتبوا لي عاوتاني داك السيستيم اللي تعطى لكم. واش الطريقة واضحة؟ لا، راه قلت لك، راه شنو قلت لك البارحة أميرة أمية؟ قلت لك راه ما عمرك تلقى الحل سالب. ما تيكونش الحل السالب، ما عندكمش نتوما الحل السالب، ما كاينش في لي سيستيم، حيت غتكون عندها علاقه بداك النظمه، بديك المساله اللي تعطات لينا. الحل ما غيكونش سالب. 9 زائد 13 9 و 13 يلا باش ندوزو المساله.
خذ الآلة الحاسبة. راه بالعاني أنا اليوم خديت الآلة الحاسبة حدايا باش نقاد الحساب. اسمح لي، ماشي مشكل ماشي مشكل. دائما حضري الآلة الحاسبة حداك، ما فيها باس إلا خديت آلة حاسبة وتنحسب. شنو فيها؟ ما فيها والو، راه كاملين كسالى في الحساب. حساب ذهني ما عندناش. كتبتيها مزيان ما كتبتيهاش مزيان ماشي مشكل، دونك ما تيحكروش عليه. المهم تكتبي لي داك لو كوبل، راه هي اللي مهمه، يعني كونكلوزيون ضروري تكتبيها. حتى نقلبوا على الحل. دونك غندوزو للمساله. دونك بالنسبه للمساله دونك شي لو مارشون دو فروي بائع الفواكه Fatima a payé 53 dirhams pour l'achat de 3 kg de bananes et 2 kg de pommes. Bilal a payé 49 dirhams pour l'achat de 4 kg de bananes et kg de pommes. دونك راه مسألة واضحة، إلا بغينا نترجموها بالعربية راه سهلة. دونك غنمشيو ليطاب الأولى، لو شوا دو لانكوني. دونك مثلا دابا فاطمة مشات عند مول الديسير، عطات ليه 53 درهم، خدات 3 كيلو ديال البنان و 2 كيلو ديال التفاح. وبلال خدات عطاه 49 درهم باش ياخذ 4 كيلو ديال البنان و كيلو ديال التفاح. Déterminer le prix d'un kilogramme de banane et d'un kilogramme de pomme. إذا هادو هما جوج أسئلة. إذا الشوا de l'inconnu اختيار مجهول. غنديرو X le prix d'un kilogramme de banane et Y le prix d'un kilogramme de pomme. Ça fait mise une équation. Mise une équation. سهلة دابا المسألة. اشنو السطر الأول؟ فاطمة شحال خلصها 53 درهم شنو خدات؟ 3 كيلوغرام دو بون دو بنان. 3 كيلوغرام دو بنان، البنان هو إكس. دونك 3 إكس زائد 2 كيلوغرام دو بون، 2 كيلو 2 كيلوغرام دو بون. البون هو إيكغي. شحال عطات في كلشي؟ عطات 49 53. ثم صد بلال شحال عطات؟ 49. اشنو خدا 4 كيلو ديال البنان، 4 بنان زائد 1 دونك كيلوغرام ديال البون زائد إكري. إلا رديتو البال لهادي راه هي نفس النظام اللي تعطات ليا في الأول. إذا بلا ما نعاود الأسئلة، بلا ما نعاود الحل، عاودتيه صحيح. إلا بغيتي تزيد على راسك الخدمة دونك اوتوماتيكمون حنايا غنقول ليه دابخي. دونك بلا ما نعاود دابخي لا كيسيون 1 صافي. اشنو عندنا؟ x est égal à شحال لقينا داك x؟ 9 ديالك 9 و y يساوي 13.
فيريفيكاسيون ديالك، عاود دير فيريفيكاسيون باش تأكد. فيريفيكاسيون باش تشوف داكشي ديالك واش صحيح ولا لا. جيتي مباشرة ما درتيش عليه فيريفيكاسيون و درتي ليه الحل راه غيعتبرها صحيحة. دونك جوج 3 عندك 1 زائد جوج 13 تيساوي 27 زائد 26 تتساوي 53. دونك فيريفي. والثانية 4 زائد 13 تتساوي 36 زائد 13 تساوي 49. d'où le prix d'un kilogramme est 7 dirhams. Le prix d'un kilogramme de pommes est 12 dirhams. واش الامور واضحه؟ راه ما نعاودوهاش، راه باينه. صافي، وغنكونوا انتهينا الحصه ديال اليوم. موعدنا في حصه مقبله ان شاء الله. يلا تهلاو في روسكم، عاودوا هذا الشيء وبارطاجيو مع صحابكم بطبيعه الحال. كلشي واضح مزيان، هادشي اللي بغينا. يلا رافقتكم السلامه وتهلاو في روسكم.